الو. ألا بابا إمتى جاي؟ يلا 10 دقايق بابا بوصل ان شاء الله على البيت. أهلا بكم على متن الخطوط الجوية السورية. سوف تستغرق الرحلة 2:45 دقيقة. إذا كانت الأزمنة اللي بتستخدمها هي الملاحظة بالنسبة لك بحياتك العادية، فشو ممكن تعمل في جزء من 1000 من الثانية؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا فيكم بحلقة جديدة على القناة، واللي بنجاوب فيها عن السؤال: ماذا يمكنك أن تفعل في جزء من 1000 من الثانية، أو ما تعرف بالملي ثانية. لكن بالبداية بحب أذكركم بدعم القناة من خلال الاشتراك واللايك والمشاركة للفيديوهات. مثل هالفترة واللي هي جزء من 1000 جزء من الثانية بدأت بالظهور مؤخرا في حياتنا العملية. الأقدمون عينوا الوقت بأدواتهم المألوفة، مثل الساعات الشمسية والساعات الرملية والساعات المائية، وبهالأدوات ما كان في حديث عن شيء يسمى الدقة، فالدقيقة مثلا أو الدقيقتين بالنسبة إليهم كانت صغيرة جدا تنفي الحاجة لقياسها. عقرب الدقائق اللي بتشوفوه حاليا بالساعات ظهر في بداية القرن 18، أما عقرب الثواني فظهر ببداية القرن 19. طيب شو ممكن نعمل في 1/1000 من الثانية؟ بالحقيقة في كثير أشياء. مثلا القطار يمكن أن يقطع مسافة لا تزيد عن 3 سنتيمترات، ويمكن للصوت أن يقطع مسافة 33 سنتيمتر. يمكن أن تقطع الطائرة مسافة نصف متر، ويمكن للأرض أن تقطع في دورانها حول الشمس 30 مترا. أما الضوء فيمكن أن يقطع مسافة 300 كيلومتر. لو كانت الحشرات بتقدر تناقش الموضوع معك فكانت بتخبرك أنه جزء من 1000 من الثانية ليس زمن لا قيمة له. فالبعوضة تخفق بجناحيها حوالي 500 مرة في الثانية الواحدة، يعني في جزء من 1000 من الثانية ممكن ترفع جناحها أو تخفضه. أما الإنسان ما عنده القدرة على إجراء حركة سريعة مثل البعوضة. أسرع حركة ممكن يكون فيها الإنسان هي طرفة العين أو غمزة العين، وهي سريعة بالنسبة إلك حتى إنك ما بتشعر بانقطاع الرؤية أثناء حركة غمزة العين. لكن لو جيت تقيس هذه الحركة بأجزاء من 1000 من الثانية فرح تشوف إنها حركة بطيئة. كيف؟ طرفة العين بتاخد وقت قيمته 2/5 من الثانية، يعني حوالي 400 جزء من 1000 من الثانية. بتنقسم بالشكل التالي: إطباق الجفنين بياخد من 70 ل 90 جزء من 1000 من الثانية. سكون الجفنين بياخد من 130 ل 170 جزء من 1000 من الثانية. فتح الجفنين بياخد 170 جزء من 1000 من الثانية. يعني طرفة العين تحتاج لزمن كبير نوعا ما إذا ما تم القياس بوحدة الميلي ثانية، لكن ما بتشعر فيها. والسبب هو إنه جهازك العصبي مبرمج للتناسب مع هذه الأزمنة. بس تعالوا نتخيل إنه في دواء بيأثر على الجهاز العصبي بحيث تصبح أعضاء الحس عندك سريعة التأثر بسلسلة الظواهر السريعة الحدوث، مثل سقوط كأس من إيدك. وإنت بتراقب سقوط الكأس شو ممكن تلاحظ؟ تعالوا نحسبها رياضيا ونشوف.
من خلال معادلة السقوط الحر، فإن الكأس في الثانية الأولى تقطع مسافة 5 أمتار، وهذا ما بيعني أنه في جزء من 1000 من الثانية بيقطع مسافة 5 ملم، لا، لأنه الموضوع فيه تسارع، إنما تقطع مسافة 0.01 ملم. لحظة إطباق الجفنين واللي هو 170 جزء من 1000 من الثانية، يعني بنتكلم عن مسافة 30 سنتيمتر. هذا في الوضع الطبيعي، لكن لو كنت أخذ الدواء اللي افترضنا وجوده واللي بيسرع لك أعضاء الحس بحيث تقدر تتنبه بالملي ثانية، فالكأس ستسقط مسافة 0.01 ملم، يعني كأنه الكأس معلقة بالهواء. وهذا اللي انتم بتشوفوه في بعض فيديوهات الحركة البطيئة المعروفة باسم السلو موشن، بحيث ممكن نشوف الرصاصة لحظة خروجها من سبطانة السلاح، أو لكمة الملاكم لوجه الخصم، أو حتى لكمة طفلك إلك. تصنع هذه الفيديوهات بعملية تلتقط فيها صور كثيرة في الثانية الواحدة، ثم تبطئ الحركة بحيث تستطيع عينيك متابعة الحركة، لأنه في الأحوال الطبيعية العين البشرية بتقدر تتبع 24 صورة في الثانية، أو ما يسمى بعالم التصوير باسم الفريم FPS Frame per Second. كل أفلام السينما تصور ب24 فريم بالثانية. هلأ من الممكن يكون من الممتع إلك إنك تطلع على أقل فترة زمنية يتم قياسها بأحدث الأجهزة العلمية. ففي بداية القرن العشرين بلغت 1/10,000 من الثانية، لكن حاليا يستطيع عالم الفيزياء قياس 1/100 مليار من الثانية داخل المختبرات العلمية. وبنهاية الفيديو بحب أذكركم بقول الله عز وجل في قرآنه العظيم: وما أمر الساعة إلا كلمح البصر. ما بعرف إذا قدمت لكم شيء ممتع ومسلي بهالفيديو، بدي منكم تشاركوني بخانة التعليقات تحت إذا كنتوا بتحبوا هيك نوع من الفيديوهات. وبرجع بذكركم مرة أخرى بدعم القناة من خلال الاشتراك واللايكات وعمل مشاركة للفيديوهات حتى الناس تستفيد. شكرا لكم ولمتابعتكم. أخوكم ومحبكم بالله سامر زيتون، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. في عندكم مجموعة فيديوهات هون، شوفوها واعطونا رأيكم.